سهلة سكينة، بال numéro نقدر نجبد ال profil. ياه الله يبارك. مختار دوادي. شكون هذا ثاني؟ اروحي شوفي شوفي سكينة، وسيم الكذاب اسمه مختار. يسمى كذب حتى في اسمه. زيدي شوفي، باينين هادوما والديه تاع الصح، داير بزاف تصاور معاهم. تسمى خالتي خداوت صح ماشي يماه. مسكينه نرجس اختي. سكينة ماشي قلت لك ديري لي قهوة؟ اسمحي لي بزاف لالا، راهي واجدة، درك نطلعها لبيتك. يعطيك الصحة. وانتي واش راكي ديري هنا؟ ما تقرايش صباح؟ نقرا بصح ما جانيش نعاس. حتى انا ما جانيش نعاس، راني ميته بالفرحه، ما فهمتش كيفاش حتى فضيلة قبل تزوج. المهم هي تهنات وانا تاني. واسي معيط لك؟ justement مصباح وانا نعيط له باش نفرحو ماهوش يرفد لي. نرجس كاين حاجة لازم نقولها لك. خلاص بنتي خلاص ما تبكيش. لا لا لازم تشوفوا بعينيكم. ها وسيم هذا. وسيم عندنا يا السيد واسمه مختار. مختار يا وعلاش ورافت الباليزات؟ انا ما فهمتهاش هادي عمي. يا السيد ماشي pilote، bagagiste. ما تقوليش. كي عيط l'aéroport وسقسيتهم علاه ما امنش السيد escroc لهاد الدرجة. هاد الحوام كامل هو بالكاسكيطه والباليزه رايح جاي. و les voyages لاسترالي لهنا. بنتي كنت راكد على ودنيك. الماحي وعلى حنا جبنا خبر حتى حنا تخدعنا. ما على باليش كيفاش حتى درت فيه الامان. يا بابا كانش يبان لي هكا bagagiste، ماشي même pas ولدي تاع الصح. شميتها سيد complet faux profil، تما كذب علينا كاع. عمي اطلقني علاه، اذا ما جبتوش يبكي لهنا ما تسماش كارونتينو. لحلو هدن روحك.